هذيك ما عندهاش الزهر. 1500، جي تقول لي مبروك. زيد شويه، ما تقدر تزيد شويه. 1500، كنظن جوج مريشات سوم 750 درهم الوحده، راه معقولة ونص. ولكن ال support حسبتيه؟ ايوا sans support ما يمكنهمش يكونوا هما. ايوا. هذا 750 الوحده، اذا خصك ثمن ال support. 1500. الحقيقة 1500 راه ثمن مناسب، وكانوا هادو دلايت غادي يسواو 2500، 2500 حتى 3000. تفضل عنده لان عطاك واحد الثمن معقول. ما تزيد شوية الثمن؟ لا لا، خصني انا نربح شويه. اذا كاع كنت غنبيعهم، ربما ما غنبيعهمش، نديرهم في الدار، mais يمكن واحد النهار نبيعهم. تفضل الشريف. الله يسخر. شكرا. دير مع السي زيزي. اجي. اخر عنده ثمن. سلم عليه. الله يسخر. شكرا، مرحبا بك. الله يسخر. سلم على الناس ديال وجده. الله يحفظك، شكرا، الله يسخر. الله يسخر. الناس تسمع. سلم على الام سي او. حسي ناصر. الله يعطيك الصحه. affaire conclue عندك. المولوديه د وجده. دخلت القاعة ديال البيع وتلاقيت مع دوك الناس اللي كيتزايدوا على الثمن ديال ديك التحفة اللي جبتها. وبالنسبة لي انا كان عندي الثمن ديال l'expert تقريبا انه طايح على الناس اللي عطاوني، وبطبيعة الحال انني بعت من ناحية لقيت الثمن ديال اللي بغيت انا. هذا هو اللي كاين، و كيما نقولوا حنايا بالنسبة لي شرف لي انني نحضر لهذا البرنامج وشكرا.